السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ومرحبا بكم معايا في وصفات نعمه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم السرديل اللي غادي يكون كفته وبلا صوص ديال المطيشه اللي كيجي زوين بزاف، وكيجينا بحال ديال داك الكفته ديال السرديل اللي كتكون في البواطات، كيجي حسن منها كاع. المهم خليكم معايا. عندي كيلو ديال السرديل اللي كنحتاجو ليه العطريه ديال الحوت، نص كاس تاع زيت الزيتون، 6 فصوصات ثومه، الزيتون حمر والحامض، وعندي القزبر ومعدنوس، وعندي هنايا 4 ديال الحبات ديال المطيشه كبار، والفلفله حاره، وعندي هنايا العطريه، عندي التحميره والخرقوم البلدي وسكينجبير والكمون وشويه الملح اللي غادي نديرو في ديك المطيشه اللي غادي داك الصوص اللي غادي نديرو يطيب. غادي نديروه هي وزيت الزيتون. دابا غادي ناخذوا البنات هاد الحبات ديال المطيشه وغادي نقطعوهم قطع اللي غادي تكون صغيره، وما غنزولوش لهم البنات الزريعه، غنخليو الزريعه باش غادي تطلق لينا الماء. الغرض عندنا المطيشه تطلق الماء وما نديروش الماء في الحوت. ملي غادي يكون يطيب غادي نزولوا البنات غير هذوك اللي كيكونوا دوك اللي كيكونوا داك اللي كيكونوا ديال الراس ديال المطيشه، كنحيدهم باش ما يبقوش لينا قاصحين. وبالنسبه للحوت البنات خدت هنايا كيلو اللي جديد طري، يلا جا، يلا مخرجينه البنات من البحر، بقى فيه الريحه ديال البحر البنات. كيكون جديد ويكون الحجم ديالو صغير، ماشي كبير، ماشي داك الحوت الكبير، داك السردين الكبير، غير داك الصغير ما كيكونش فيه الشوك وكيكون زوين بزاف. وجيبوه البنات يكون جديد. دابا البنات كما كتلاحظوا خدت طنجره ودرت فيها ديك المطيشه، قطعتها، خويت داك نص كاس تاع زيت الزيتون، درت دوك التوابل اللي ذكرت معاكم. دابا بالنسبه للسردين البنات غادي ناخذو، غادي نطحنو نديرو كفته وغادي نتلاقاو. دابا البنات انا طحنت السردين ديالي في طحانه ديال الكفته، ولا على هذا الشكل. غادي نزيد هاد العطريه ديال الحوت البنات، راكم كتلقاوها كتباع عند العطار. كنت غاديه البنات هنا كنت غنقلب الكاميرا دابا البنات غادي نزيدو 6 الفصوص ديال الثومه اللي حكيتهم في الحكاكه، وغادي نزيد هاد القزبر ومعدنوس البنات. ندير واحد الكميه اللي كتكون معقوله ديال القزبر ومعدنوس. كنعرفوا السرديل كيبغي غير القزبر ومعدنوس، كيبغي الثومه، كيبغيو بالزايد باش كيجينا بنين. ودابا البنات انا غنزيد تقريبا 2 معالق ديال زيت الزيتون، وغادي نزيد التحميره تقريبا معلقه صغيره ممسوحه ديال التحميره اللي غادي نزيد. هذه البنات راه معلقه كبيره اللي كندير بها. وغادي نزيد البنات تقريبا نص معلقه ديال صغيره ديال الكمون، وغادي نزيد شي شويه ديال الملحه، ما تكثروش الملحه، كنعرفوا السردين كتكون الملحه. وغادي نعصر الدوائر اللي كانوا عندي ديال الحامض، راني عاصره عليه الحامض من قبل. وهاد الدوائر هادو باش ما يضيعوش هما غادي نعصرهم. ناخذ داك العصير اللي فيهم ديال الحامض صافي، وغادي ندمج هاد المكونات كاملين مع السردين بهاد الطريقه هادي. الصراحه كيجي زوين بزاف البنات. وهاد بالنسبه للبنات هذوك اللي كيتباع في البواطات، هاد الكفته ديال السردين اللي كتباع في البواطات كنشوف فيها في واحد الثمن اللي هو زايد بزاف، ومالحه. ملي كناخذو كنبغيو ناكل كنلقاو مالحين، دوك الكفته كنلقاوها مالحه بزاف، زايده فيها الملحه بواحد الطريقه اللي ما كتصورش مالحين. علاش ما نصيبهمش روسنا بحال هكا؟ دابا وقيته ديال السردين موجود. دابا هذه هي وقيتو نستغلوه، كنديرو به عدات اطباق البنات. دابا غادي ما تسنيت البنات على السردين ديالي هنايا واحد تقريبا 5 دقائق ترتاح، وحتى نشرب ديك الشرموله مزيان وقصيح شي شويه. وعاد بديت كنديرو كويرات كيف ما كتلاحظوا معايا. وكنعرفوا البنات كمل لكم كيف ما كنعرفوا السردين وعنده فوائد اللي كبيره بزاف وكثيره بزاف. السردين هو اللي فيه السيلينيوم وفيه الكالسيوم، وكنعرفوا ماده السيلينيوم كتحمينا من بزاف الامراض، وكتحمينا من الشيخوخه، وكتحمينا حتى من الشيب. الماده ديال السيلينيوم اللي مهمه بزاف بالنسبه للمراه. وفيه ماده وفيه الكالسيوم البنات. كنعرفوا المراه هي اللي كتجيها هشاشه العظام. هو السردين كتكون فيه الكالسيوم بواحد الدرجه اللي ما كتصورش البنات.
علاش خاص المراه والو تاكل سرديله في النهار يوميا. الصراحه انا كيعجبني وكيجي زوين وبالنسبه لي البنات هو صحي ومفيد بالنسبه للمراه. فيه هاد جوج مواد يعني الكالسيوم زائد السيلينيوم. انا هضرت لكم على جوج هاد المكونات يعني هادو اللي فيه، ما هضرتش لكم على بزاف د الحوايج اللي فيه. والبنات بالنسبه للكالسيوم البنات على الناس خصهم يعني وخاصه النساء ياكلوا السرديل بزاف باش كيحميهم من هشاشه العظام، حيت كنعرفوا الدواء ديال هشاشه العظام البنات اللي هو غادي ندخل لكم في هذا الموضوع واخا بعيد شويه على الطبخ. كنعرفوا الدواء ديك البرا ديال هشاشه العظام البنات كدير حتى 60,000 ريال، 3000 درهم البنات. الاحسن البنات ناكلوا السردين، ناكلوا الحاجه اللي فيها كالسيوم والسيلينيوم باش نتفاداو هذيك البرا اللي عندها واحد الثمن اللي هو باهظ البنات. الثمن ديالها غالي بزاف، ماشي الناس كل ما يقدروا يشريوه. ديك البرا يعني اللي غاليه. ماما ناخذوا السردين اللي ما كيفوتش 20 درهم للكيلو وناكلو وغنحافظوا على الصحيحه ديالنا. المهم البنات شديتكم بزاف، بقيت عليكم دابا الهضره بزاف. دابا البنات كما كتلاحظوا انا غادا كنكمل يعني الكويرات ديالي بهذه الطريقه هذه. وبالنسبه للمطيشه البنات يعني درتها كطيب ونقصت عليها البوطه وما درتش الماء حيت خليت فيها يعني الماء ديالها والزريعه ديالها هما كيطلقوا لينا الماء. درت عافيه مهيله وخليتها يعني كطيب على عافيه مهيله باش كتطلق لينا الماء بالزيت. كيف ما كتلاحظوا البنات الصوص ديال المطيشه كما قلت لكم راه على عافيه مهيله. شوفوا كيطبخ غير بشويه. وهنايا بديت كنحط الكفته ديال السرديله. نتوما طلقات الماء، هاد الماء هو اللي غادي يطيب لينا فيه هاد الكفته هادي. هاد الماء ديال المطيشه ما كنديروش الماء نهائيا، كنقصوا البوطه وكنخليو ديك الكفيته يعني ديال السرديل اللي كطيب على عافيه مهيله. وكيبقى داك يعني داك لاصوص كيبقى يتشرب حتى غادي يختاري وغيولي عندنا واحد الصوص اللي هي يعني خاطره وملبيه وثقيله وكتجي زوينه بزاف البنات. المهم خليكم معايا وغادي نشوفوا يعني في الشكل النهائي ديال هاد يعني الكفته مع لاصوص ديال المطيشه. دابا البنات غادي نحط هذوك الفليفلات اللي عندي. حتى البنات درت دوك الفليفلات الصغيورين يعني اللي كيكونوا حتى هما نيت في البواطات دايرينهم صغيورين. انا هنا درت 5. وبالنسبه للزيتون البنات والحامض غادي نخلي يعني تا كتشرب يعني ديك لاصوص صافي كنقرب نطفي البوطه باش كنحط يعني الزيتون من الفوق. كنعرفوا الا درناه يعني بكري كيطيب بزاف كيتكمش ما كيبقاش الشكل ديالو زوين. وهنا البنات كنسحب راسي كنصور لكم هذا العصير هذا اللي كنصايب فيه ولقيت راسي ما كنصورش. درت البنات هنايا 4 ديال الليمونات ديال المانداري ودرت 3 ديال التفاحات ودرت واحد الحامضه ودرت البنات هنايا نص كاس ديال السنيده. المهم السكر كيبقى على حسب الذوق ديالكم. ودرت تقريبا يطرون لاروب ديال الماء بارد وغادي نطحن هادشي كامل ان شاء الله. ودابا البنات كما كتلاحظوا معايا هو يعني طفيت البوطه وهاس يعني الكفته ديالنا بلاصوص ديال المطيشه وجدات لينا كما كتلاحظوا اختارت وجات زوينه بزاف كتبان. المهم خليكم معايا. دابا البنات كما كتلاحظوا حطيت الحوت ديالي في طبق التقديم وبديت كنزينو بشرائح اللي هما ديال الحامض مصير اللي تاهما كيزيدوا لهاد الطبق هذا واحد البنه وواحد المذاق اللي زوين بزاف وكيعطيو حتى واحد الديكور اللي زوين بزاف. انا البنات كيعجبني يعني نلعب على الديكور شي شويه. المهم الديكور يعني البنات على قد الحال. المهم غير قبلوا عليا وصافي. المهم كنحاولوا هكا نزينوا شويه وداك الشيء باش الوليدات ياكلوا. ودابا البنات كان هذا هو الغدا ديالنا البسيط المتواضع جدا. صيبت هاد الشليضه البنات. هنايا درت غير البصله وشويه مطيشه وشويه الزيتون ودرت البنات واحد السليله ديال الفلفله حلوه وعمرتها بخيزو اللي درتو محكوك. حتى الخيزو البنات حلو كيجي زوين في الشلاضه. وهذا هو المشروب ديالنا اللي وجدت معكم. الصراحه كيجي زوين بزاف وكيجي لذيذ حتى هو كيجي رائع. المهم كنصايبو وكنتفاداو يعني
كنتفاداوها البنات يعني بالنسبه للمشروبات الغازيه، كنتفاداوها كنصيبوا شي حاجه يعني اللي طبيعيه في الدار. كتعجبني البنات انا كنصيب شي حاجه طبيعيه في الدار، يعني اي حاجه ديال الدار كتعجبني. كنتفادى داكشي يعني ديال برا نجيبو جاهز من برا، ما عنديش معاه بزاف. المهم البنات كنتمنى يعجبكم هاد الطبق هذا اللي صيبت معاكم ديال الكفته ديال السردين، صراحه اللي كيجي لذيذ بزاف. كثرت عليكم الهضره بزاف البنات فيا الهضره واقيلا بزاف البنات ياك. المهم البنات كنتمنى ينال اعجابكم وتجربوا الطريقه هذه ديال هاد السردين، الصراحه كيجي رائع كيجي لذيذ بزاف. ما نكذبش عليكم انا كيعجبني بهاد الطريقه هذه صراحه، كيجي رائع كيجي غزال البنات. وهنايا كنقول لكم مع السلامه والى فيديو جديد ان شاء الله.